صباح النور يا البنات، كنتمنى تكونوا بخير. المهم راني فايقه اليوم بكري، فايقه مع 8. دابا راه تكون 8:30 9 تقل شي حاجه. على ما لبست حويجاتي وطرفت حالتي خاصني نمشي ندير اون بريز دو سون. بغيت نحيدها عليا في الصباح باسكو خاصني نكون اجان. هاد لا بريز دو سون نورمالمون كديرها المراه الحامل كل شهر حتى لاكوشمون. درتها الشهر اللي فات ودابا غادي نعاود نديرها كل شهر ديبي دو موا. كنمشي نديرها تحليله ديال التوكسوبلازموس و تي اس اش باش يشوفوا واش عندي مقاد ولا لا. انا دائما كيكون عندي طالع. و تحليله اخرى كدار في بيبي حاشاكم لي زورين ليستيريا. ما عرفتش واش غنديرها اليوم ولا لا. كنشوف واحد السيد كيشطح الفوق، الطوموبيلات كيدوزو وهو كيشطح. المهم غادي ندخل هاد الغار هذا. هاد الايام هادي البنات مع الوحم الصراحه عييت شويه، عيانه الحمد لله يا ربي. ولكن الطبيبه قالت لي في الاخر ديال السمستر الاول كينقص ان شاء الله على الله، مع انني عارفه بانه بعد النساء كيبقى لهم الوحم حتى الولاده. كنتمنى يا ربي ما يبقاليش، لانني ما كناكل ما كنشرب ما حتى شي حاجه. راكم عارفين الحمد لله بلا ما نشكي عليكم. فتره وغادي تدوز، كل نهار كيدوز كنقول صافي قربت. الحمد لله يا ربي. دابا راني كنتمشى هادي شحال ما خرجت. اليوم كان خصني نمشي عند حمايه نجلس عندهم حتى نهار الاثنين، مي عنده شي شغل غادي يجي لي حتى الغدا. فوالا دونك غادي نمشي ندير لا بريز دو سون ديالي. وكنت درت لا بريز دو سون ديال تريزومي 21 باش كيديتيكتيو الا كاين شي تشوه من الاول. الحمد لله يا ربي. البارح الطبيبه ديالي صيفطات لي النتيجه، قالت لي كلشي مزيان، كلشي داز بخير وعلى خير، يعني ما عندي حتى شي حاجه. بطبيعه الحال كيبقى كلشي اسورفيي. انا ديجا درت البنات ليكوغرافي الاولى ديال داتاسيون اللي كيديكلاريو فيها لا غروسيس، و الحمد لله دازت مزيانه. و صافي وتمنيت كانت طلباتني واش تعبر ليا لو كو ديال البيبي باش كتشوف، حيت الله يحفظ دوك الوليدات اللي تكون عندهم لا تريزومي 21 العنق ديالهم تيكون شويه عريض. والحمد لله ديجا عندها كانت طمناتني وقالت لي راه ما كاين حتى شي حاجه، توتي نورمال. دونك فوالا غادي ندير التحليله ونشوف كيفاش غنكمل معكم هاد النهار ديال اليوم. نتلاقاو من بعد. غادي ندير لا بريز دو سون دابا وديال لي زورين. جيسبر نقدر ندير لي زورين، سينو غادي ندي معايا لو فلاكون نديرها في الدار ونجيبها غدا، نديرها في الصباح غدا. المهم البنات فينالمون ديال البيبي ما درتوش، ديال لي زورين عندي مشكله. كنفضل نديرو في الدار، مي دائما خاصني يكون عندي هذا من قبل. دابا عطاتني ديال الشهر الجاي نخليه عندي في الدار، بحال هكا نديرو في الصباح ونجي ديريكتومون ندير لي زاناليز الاخرين. اون بليس نقدر نفطر منين نديرو في الدار، يعني غير ناخذ داك القياس ديال لي زورين نفطر وعاد نجي، لان لي زاناليز اللي ماشي ديال الاورين، لي زاناليز الاخرين ماشي ضروري نكون صايمه. دونك فوالا دونك فينالمون غادي نديرو في الدار غدا ونعاود نرجع تماره هادي. دونك دابا غادي ندخل، غادي نرجع بكم لو موا ديسمبر. 15 ديسمبر كنت اخر مره شفت الجينيكولوج ديالي، وداك النهار الصراحه فرحنا بزاف لانها هو اخيرا وافقات انني نبدا الحقن المجهري، وعطاتنا هذا الدوسي ديال بروتوكول دو سوان هو اللي كتدفعوه لا سيكوريتي سوسيال باش تاخذوا لا بريزون شارج. خاصكم تعرفوا البنات الا كنتو بحالنا ان كوبل يعني 5 سنين ديال الزواج وربي ما عطاكمش وليدات، يعني كاينه تاخر اكثر من 5 سنين، فلا سيكوريتي سوسيال كتاخذ اون شارج كاع لي سوان، يعني
اي المصاريف هي اللي كتكفل بهم، نتوما ما كتخلصوا حتى شي حاجه من جيابكم. فكو سوا لي سوان لي ميديكامون دوك الحقن اي حاجه عندها علاقه بهذا الموضوع، فالدوله هي اللي كتحمل جميع المصاريف، شرط ان المراه يكون عندها اقل من 42 سنه. كذلك غادي نشرح لكم في فيديو اخر يعني اون ديتاي شنو السبب اللي خلانا نتعطلوا حتى لدابا، وعلاش الموافقه الطبيبه ما كانتش باغيه توافق لينا على هذا البروتوكول دو سوان، المشكل اللي كان عندي وشنو درت باش زعما نخليها توافق. يعني هادشي خصني نهضر لكم عليه اون ديتاي باش حتى نتوما تجنبوا توقعوا في نفس الاخطاء اللي وقعت فيها انا وراجلي. هاد النهار هذا قررت انني نصور لكم النهار اللي غادي نمشي نجيب فيه تريتمون دوك ديال لي زانسيميناسيون اللي غادي انجيكتي. ما غاديش نبداهم دابا لحقاش مازال كنساين الدوسي ديال لا سيكو، لان كلشي بري اون شارج باغ لا سيكو، ما كنخلصوا حتى شي حاجه. غادي تبان لكم هنايا لا صوم 800 اورو في التوتال. بلاتي نشوف لحقاش هكا مع التليفون ما كيبانليش لكم. هنايا التوتال هادو غير لي زانجيكسيون اللي غادي ندير 805 اورو. اون درهم سي كومبيان 8000 درهم. هادشي علاش يعني كنقول الناس مساكن اللي في دول اخرى بحال المغرب ما كاينش المجانيه ديال هاد النوع ديال لي بريستاسيون اولا ديال هاد ديال يعني البي ام ما كايناش. سي لا بروكرياسيون PMA médicalement assisté, c'est ça? C'est la procréation médicalement assistée, je pense. Je pense qu'il y a une procréation médicalement assistée. Voilà. سمحوا لي البنات راني او ميم طون كنا درنا اليوم التيست ديال الكوفيد ومرادين بجوج، داكشي على الصوت ديالي يمكن غادي يجيكم غريب. المهم كما كتشوفوا معليش راكم كتشوفوا الاسم ديالي. هاد الحقن غاليين، وكنظن ان في المغرب يعني الناس كيخلصوهم، يعني متاحه لواحد الكلاس معينه من الناس اللي يقدروا يديروا هاد النوع ديال لي زانجيكسيون اولا يديروا البي ام اولا يديروا حتى كاريمون لا فيفر. دونك غير باش نعطيكم فكره، هانتوما كتشوفوا عندي شواكي منهم 6 كيديروا 106 اورو، ووحده دايره 28 اورو، وثلاثه ب 44 اورو، يعني هو هذاك التوتال ديال 800 اورو. المهم على حسب ما عرفت هاد لافيف عند الحق الناس اللي فرنسا عندهم الحق 4 المرات. البنات اللي دازوا من هاد الشيء يقدروا يشاركوا معنا التجارب ديالهم. المهم انا كل مره كنصور لكم بالتفصيل. هاد لي فيديو ما غاديينش يداروا في سور لو شون، يعني حتى من بعد ان شاء الله ونشارك معكم التجربه ديالي الا بغى الله. هاد الحقن هادو ضروري ما كتحتفظوا بهم في الثلاجه، سينو ما كيبقاش عندهم المفعول نهائيا. وانا هادو كنت خديتهم تقريبا في الاخر ديال الموا ديسمبر، وكنت على اتصال دائم مع لي ساج فام ديال السونتر دو بي ام اللي انا متبعه معاه. واخر التعليمات اللي كانوا عطاوني انني نتسنى لي بروشين ريغل الكاتريام جور، لي ريغل تكون يعني نحسب من النهار الاول لي ريغل ملي كيبداو يطيحوا يعني مزيان كيكونوا بغزاره، من رابع يوم نبدا الحقن. وراجلي هو اللي كان غيدير لي هاد الحقن، هما عباره عن دي ستيلو ما كيضروش الصراحه، اما كديرهم في البطن اولا في الفخذ بحال ديال صحاب السكر. البنات انا بغيت غير نوريكم الادويه اللي كانوا عطاوني اللي كنت غندير بهم الحقن. خديتهم في فان ديسمبر اولا في جونفي، في الاول ديال جونفي، لانني كنت كومونديتهم ما تيكونوش في لا فارماسي. دونك انا صورتهم حتى لدابا لانني غادي نرجعهم هاد الايام. قبل ما نرجعهم بغيت نشاركهم معكم. دونك هاد الفيديو هذا راه مصور دابا، راكم عارفين حامله وكل شيء، مي لي ميديكامون خديتهم هادي شحال. دونك هما باقيين كما هما، غادي تبان لكم فيهم السميه ديالي فاش كومونديتهم، عطاهم لي هكا. ضروري ما كتحتفظوا بهم في الثلاجه. دونك انا ما عارفاش كل وحده فوقاش خصني ناخذها، لان كانت عندي متابعه مع لي ساج فام ديال بوزونسون، هما اللي كانوا كل مره تيقولوا لي باغ ميل شنو غادي ندير وشنو ما غاديش ندير. دونك كاينه هاد لوفيتريل 250 ميكروغرام سوليوشن انجيكتابل اون ستيلو. دونك هادو الادويه اللي تيتعطاو بطبيعه الحال تيعطيهم الجينيكولوج الناس اللي غيديروا الحقن. يعني انا ما تحت ليش الفرصه انني نجربهم، الحمد لله. سي تروتيد. دونك ما عارفاش انا كل وحده الصراحه ما بقيتش عاقله، هي كانت شرحت لي انا وراجلي مي ما بقيتش عاقله كل ميديكامون. كاينه هذا البيمفولا اللي فيه 6
6 ديال لي زانجيكسيون، هما دايرين بحال ستيلوات ديال مالين السكر البنات. لا كتعرفوا ديك لي زانجيكسيون ديال الناس اللي تيكون عندهم الديابيط دايرين بحالهم. دونك هادو هما الادويه البنات، الثمن ديالهم 800 اورو يكلك. قبل ما غتشوفوا هاد الفيديو غادي نكون وريتكم لوردونونس ولا فاكتور ديال لا فارماسي باش كومونديتهم. صباح النور عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. مهم غبرت عليكم هاد الايام. اول حاجه بغيت نبارك لكم رمضان، هاد العواشر رمضان كريم، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحه وبالسلامه وبالهدايه ان شاء الله، باي حاجه كتمناوها. المهم انا عرفتوني عيانه شويه الصراحه، وهذه وقيله اول خرجه ليا من مده. هادي يومين امير خرج من السبيطار لانه كان اوسبيتاليزي شهر وسيمانه يمكن الا ما خفت نكذب، وكانت صعيبه عليا بزاف البنات. راكم عارفين شويه التقديه، واخا ما كناكلش يعني الوحم شويه مزيرني، ولكن الحمد لله دابا عاد وليت كنقدر شويه نوقف ونقدر نتحرك شويه، وكتجيني شويه لونفي د الماكله، ولكن باقي عندي ان بلوكاج. المهم اليوم لقيتوني غاديه نخرج حيت عندي رونديفو مع الطبيبه، وفي نفس الوقت كنت هضرت لكم على الدواء اللي كانت عطاتني الطبيبه الجينيكولوج الخاص بالحقن المجهري. غادي يردوا لا فارماسيا، هو جبتهم من الثلاجه وغادي نديهم ليهم ديريكتومون باش ما يضيعش، يقدر يستافد منه شي حد اخر، شي وحده اخرى تقدر تستافد منه. دونك انا غادي نديه، وان شاء الله غادي نحاول نرجع لكم فيديوهات واخا يكونوا بساطين. البنات اللي كيطلبوني الروتينات ديال رمضان صراحه راه ما كاين لا تحضيرات لا حتى شي حاجه، انا قلت لكم كنت بوحديتي. اليوم عاد غنتقدى شي حويجات وصافي، ومهم باقي غتعرفوا بزاف ديال الحوايج من القدام. دونك بالنسبه لرمضان ما غاديش يكون بحال العام اللي فات والطبيله وهذا، غير سمحوا لي بزاف ونتلاقاو من بعد. البنات يلا عطيتهم الدواء وخديت واحد الفيتامين غادي نوريه لكم. كانت عطاتني ايشونتيون الطبيبه ديالي، هو اللي كنشربو في الصباح مع لاسيد فوليك. وفينالمون هذاك الدواء اللي رديته البنات ما كيستعملوش، كيحرقوه يعني، واخا كان في الثلاجه يتوسا. دونك سي دوماج. دونك فوالا انا حساب لي غادي نعاودو يستعملوه. الصراحه بقى فيا الحال، وفي نفس الوقت صدمت لان هاد الادويه كوميم كتبقى غاليه، وكاين بعض الناس اللي يعني ما يقدروش يخلصوهم يعني بلا بريزون شارج. فبقى فيا الحال كوميم لان الادويه ما تفتحتش نهائيا وبقات في الثلاجه كاع المده يعني اللي كانوا عندي في الدار. مي هذيك البريباراتريس اللي كاينه في لا فارماسي قالت لي راه الادويه اللي كيرجعوا لا فارماسي يمكن شي قانون جديد صافي كلشي ولاو تيحرقوه، ما كيحتفظوش به وما كيعاودوش يستعملوه. سي دوماج. الصراحه انا كنت كنقول شي واحد اخر يقدر يستافد منهم. صراحه جاتني في شكل ما عرفتش واش كنتوا عارفين نتوما هاد القضيه، يعني حساب لي يعني على حساب النوع ديال الادويه كيقدروا يعاودوا يعطيوهم للمرضى ولا يعاودوا يستعملوهم. مهم وفي نفس الوقت انا ما كنتش نقدر نعطيهم لشي حد لان هذا الشيء خطير بزاف، خص تكون متابعه مع جينيكولوج. البنات من بعد الطبيب ولا فارماسي رجعت دوك لي ميديكامون، واللي قلت لكم ما عقلتش واش صورت واحد لابارتي لي ميديكامون كيحرقوهم يعني ما كيحتفظوش بهم. سي دوماج. التوتال ديال 800 اورو غادي يمشي يتحرق. المهم هذه هي البوليتيك ديالهم، ما كيرجعوا الميديكامون اون فوا كيخرج من عندهم صافي كيولي غير مستعمل. المهم جيت تقديت هنا شويه في لوكلير الحوايج اللي ما كاينينش في ليدل. دابا من بعد غنمشي انا وامير ليدل، بغيت نوريكم غير هاد لوطو كويسور ولا ان كويسور هذا اللي كنسلقوا فيه الخضره. انا عندي واحد ديال الروز فيه غير باني واحد، دونك هذا صافي 2 موا باش كومونديتو، كان اون بروموسيون. جيت ما لقيتوش كومونديتو، كان داير شي واش 64 ولا 75 اورو، وردوه ب 39 يعني 40 اورو. ودابا ملي خلصتو غير ب 29 المهم خلصتو ب 30 اورو 29 اورو 99. دونك فوالا غادي نعمر نشارجي هادشي وانا معاكم.